السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، مرحبا بكم مجددا في قناة المرشد التقني. خلال هذه الحلقة سنحاول تصميم هذا الانفوغرافيك الذي تشاهدونه الآن، انفوغرافيك احترافي فقط ببرنامج باوربوينت. كل ما عليكم هو أن تتوفروا فقط على برنامج باوربوينت بجميع النسخ لسيما الجديدة منها ومتابعة الشرح إلى الآخر. هذا العمل ستجدونه بصيغة باوربوينت في صندوق الوصف لمن أراد استخدامه مجانا والتعديل عليه. تابعونا بعد هذا الفاصل، ولا تنسوا الاشتراك في قناة المرشد التقني. إذن أول شيء نتوجه إلى برنامج باوربوينت، نقوم بالضغط عليه مرة واحدة، ثم نوفيل بريزونطاسيون، كذلك نوفيل ديابوزيتيف، هذا سهم صغير، ثم فيد، شريحة فارغة، نقوم بمسح هذه الشريحة الأولى، ثم بعد ذلك نقوم بالضغط على افيشاج، ثم تفعيل هذا الخيار لتقسيم الشاشة. الآن سنقوم بتغيير الخلفية، الضغط على زر اليسار، ثم ميز ان فورم دو لاريير بلان، ثم رومبليساج ديغرادي، وبعد ذلك سأقوم بمسح هذه النقاط والإبقاء فقط على نقطتين. سأحدد النقطة الأولى وأغير لونها إلى اللون أو هذا اللون، سأختار أي لون، ربما الأزرق الداكن، هذا يبدو أفضل. ممتاز، الضغط على أوكي، ثم تحديد النقطة الثانية وتغيير لونها، أو ربما سأقوم بالضغط على تيب ثم الضغط هنا. إذن لكم حرية اختيار اللون الذي تريدونه، فقط يعني أقوم بتجريب هذه الألوان. ممتاز، أو ربما يمكن أن تستعينوا بديغرادي بريديفيني. سأختار هذه الخلفية. ممتاز، تبدو جيدة. أقوم بالضغط على إغلاق النافذة، انسيرسيون فورم، ثم بعد ذلك أرسم دائرة على هذا النحو، أقوم بوضعها في المركز، ثم أقوم بتكبير حجمها قليلا على هذا النحو. ممتاز، ثم كونتور سون كونتور لإزالة حوافها، وبعد ذلك أقوم بوضعها في الوسط سنتر، ثم كذلك في أعلى الوسط. جيد هنا. ثم بعد ذلك سأقوم بالضغط على هذا السهم الصغير ميزون فورم، هذا السهم الصغير، أو الضغط على زر فأرة اليسار، ثم فورم دو لا فورم، والتوجه إلى رومبليساج ديغرادي. سأختار هذا اللون، رومبليساج بريديفيني، هذا اللون يبدو جيدا، ثم أضغط على هذا الخيار والضغط على اورينتاسيون 3D بريسيليكسيون واختيار هذا الخيار. جيد، ثم بعد ذلك سأقوم بالرفع من حجم الواي، ثم هذا الخيار. جيد، ثم بعد ذلك سأقوم بالتوجه الآن إلى فورمات 3D والضغط على بروفوندور تاي، الرفع من حجمها على هذا النحو، ربما. جيد، هذا يبدو أفضل. جيد، ثم بعد ذلك ماتيريال واختيار هذا الخيار، ثم إكليراج، وسأقوم باختيار هذا الخيار الأول. الآن سأقوم بإغلاق هذه النافذة. جيد، ثم بعد ذلك سأقوم بتكبير حجمها قليلا، سحبها إلى الأسفل. جيد، إذن سأقوم بتكبيرها، طاولة حديدية، أقوم بتوجيه الانسيرسيون فورم، ثم رسم دائرة أخرى لرسم الشادو، ثم كونتور سون كونتور لإزالة حوافها، ثم بعد ذلك أقوم بالضغط على كونتور. جيد، ممتاز، ثم الضغط على زر فأرة يسار للتوجه إلى ميزون فورم دو لا فورم،
واختيار remplissage dégradé. أقوم بالإبقاء على نقطتين، مسح النقطة الوسطى، اختيار النقطة الأولى، يعني قمت بتغيير لون الخلفية، يجب علي أن أقوم بتحديد الشكل، أقوم بالرجوع، سأقوم بتحديد الشكل، ثم أتوجه إلى remplissage dégradé مجددا، point dégradé، وتحديد النقطة الأولى وتغيير لونها إلى هذا اللون الأسود، ثم النقطة الثانية واللون الأبيض. أقوم بالرفع من transparence اللون الأبيض على هذا النحو، أسحب اللون الأسود إلى الوسط، ثم اختار type، ثم هذا الخيار جيد. مجددا أقوم برفع transparence اللون الأسود، ثم أتوجه إلى border étompé والرفع من حجمه قليلا على هذا النحو. الآن سنصنع يعني shadow ديل لهذه الطاولة الحديدية. أضعها في الأسفل، ثم أقوم يعني الرفع من اللون الأسود قليلا، جيد على هذا النحو، ثم أقوم بغلق النافذة، أقوم بإرساله إلى الخلف عن طريق تحديده والضغط على زر اليسار، ثم أغير بلون لإرساله إلى الخلف. ثم مجددا insertion forme، هذه المرة سأقوم برسم rectangle مستطيل على هذا النحو، جيد. أضعه في الوسط، أضبط مكانه وحجمه قليلا، كونتور سون كونتور لإزالة حوافه، ثم remplissage لتغيير اللون إلى الأبيض، جيد. أقوم بنسخه عن طريق الضغط على الفراغ، عن طريق الضغط على كنترول دي، ثم سأختار هذا اللون. إذا سأختار هذا اللون، ممتاز. وأقوم بسحبه إلى الأعلى على هذا النحو وأضعه هنا في أعلى الشكل. insertion forme مجددا، واختار مثلث أقوم برسمه، جيد. ثم بعد ذلك أقوم بالضغط على كونتور سون كونتور، ثم ميزون فورم، أو أختار هذا اللون أولا، ثم روتاسيون وتغيير اتجاهه إلى الأسفل. جيد. ثم بعد ذلك سأقوم بالتأكد من أنه سون كونتور، أقوم بتصغير حجمه قليلا، ثم بعد ذلك الضغط على هذا المستطيل وتجميع العنصرين المثلث والمستطيل، جيد. ثم بعد ذلك أقوم بسحبه قليلا إلى هنا، جيد. إذا نقوم بضبط مكانه، ثم تجميع العناصر مجددا لنحصل على هذه النتيجة، جيد. الآن سأقوم يعني سحبه إلى الأسفل قليلا هكذا، تصغير حجمه، جيد، ووضعه في الوسط. الآن سأقوم بتوجه إلى insertion image séparé، والتوجه إلى سطح المكتب واختيار الصور، هذه الصورة. سأقوم بتصغير حجم هذه الصورة على هذا النحو، ثم بعد ذلك سأضعها هنا، جيد. أقوم بتكبير حجمها قليلا، ممتاز. جيد. ثم الضغط أفيشاج وإزالة هذا التفاعل. insertion forme مجددا، وسأقوم بكتابة نص، جيد. أقوم بكتابة تكست، نص. سأقوم بالتعديل على حجمه ولونه والخط. سأختار خطا أجنبيا، ربما هذا الخط الأجنبي الرائع، أين هو؟ ربما هذا الخط يبدو جيدا. ثم أرفع من حجم الكتابة، هذا يبدو جيد. ثم أضع النص هنا في الأعلى، جيد. ثم بعد ذلك أتوجه إلى insertion مجددا forme،
ثم نص مجددا. سأقوم الآن بكتابة مثلا باللغة العربية: اشترك في قناة المرشد التقني. وهذه بطبيعة الحال رسالة ودعوة لجميع المتابعين بالاشتراك في قناة المرشد التقني. قناة تقنية هادفة تسعى إلى تقديم محتوى تقني هادف والرقي بالمحتوى التقني العربي. إذا سأقوم باختيار خط عربي جيد. ربما سأختار أين هو الخط المراد اختياره. إذا ربما أين هو هذا الخط. إذا سأختار هذا الخط يبدو جيدا. ثم أقوم بالرفع من حجم الكتابة أو الخط. أضعه هنا في الوسط. يبدو كبيرا أو يبدو الخط كبيرا. سأقوم بتقليص حجمه قليلا. جيد، هذا يبدو جيدا. ثم بعد ذلك سأقوم بتجميع العناصر عن طريق تحديدها والضغط على زر فأرة أيسر ثم جروبي. ممتاز. ثم بعد ذلك سأقوم بنسخ الحركة أو الضغط أولا على ميزون فورم دو لا فورم ثم التوجه إلى هذا الخيار ريفليكسيون أو انعكاس، وسأختار هذا التأثير. أقوم بضبط إعدادات. لاحظوا أن الصورة أصبح لديها انعكاس. سأقوم بالرفع من ترانسبارنس أو التقليل من شفافية ثم الحجم ثم الفلو الضبابية. جيد، هذا يبدو جيد. أغلق هذه النافذة ثم بعد ذلك كنترول دي نسخ الصورة أو الشكل. سأقوم بتصغير حجمه قليلا على هذا النحو. ثم بعد ذلك سأزيل هذه الصورة وأقوم بجلب صورة أخرى insertion ثم insérer image séparée واختيار هذه الصورة. أقوم بتصغير حجمها جيدا على هذا النحو. ممتاز. ثم بعد ذلك سأضعها هنا. إذا سأقوم بتصغير حجمها قليلا وأضعها هنا. ثم بعد ذلك سأقوم بتغيير اللون. أقوم بتحديد المثلث والمستطيل كلاهما ميزون فورم رومبليساج واختيار اللون الأصفر أو أي لون، اللون الأزرق مثلا. ممتاز. ثم بعد ذلك سأحدد الشكل الصورة كذلك وعمل تجميع لهما. يبدو أنهما يعني تم تجميعهما سلفا. سأقوم بتحديد الشكل وسأعيد مجددا جروبي. جيد. ثم بعد ذلك سأحدد الصورة ميزون فورم دو فورم أو فورم دو فورم ثم ريفليكسيون أو انعكاس وسأختار هذا التأثير وأضبط إعداداته. أولا يجب أن أقوم بسحب هذه هنا ثم أقوم بإرسال هذه الخلف عن طريق الضغط على زر أيسر ثم غير بلون لم تظهر لذلك سأرسل هذه الطاولة إلى الخلف. جيد. إذا سأقوم بسحب هذه إلى الأمام. ممتاز. ثم كنترول دي مرة أخرى أو قبل ذلك سأضبط مكانها. جيد، تبدو جيدة. ممتاز. أقوم بسحبها إلى الأعلى وهذه إلى الأسفل. ثم كنترول دي النسخ. كنترول دي من لوحة المفاتيح وأقوم بإرجاعها إلى الخلف أو ربما سأقوم بتغيير الصورة. أولا insertion insérer image séparée وجلب هذه الصورة ووضعها في الوسط كما فعلنا سلفا مع الصورتين ثم وضعها هنا. جيد. الآن سأقوم بإرسال هذه أو هذا الشكل الثالث إلى الخلف عن طريق الضغط على زر أيسر ثم غير بلون. لاحظوا معي أنه يعني لم ترسل. يجب إرسال الطاولة الحديدية هي أولا
ثم بعد ذلك الشكل ثانيا. الآن سأسحب هذه إلى الأمام قليلا ليبدو التأثير، يعني أنها ثلاثية الأبعاد. جيد. ممتاز. سأقوم بضبط مكانها قليلا على هذا النحو، أحدد الشكل ثم ريفليكسيون مجددا، وأقوم باختيار هذا الانعكاس. ربما يعني سأقوم بتحديد الصورة وعمل ريفليكسيون للصورة. جيد. إذا حصلنا على تأثير الانعكاس الصورة، أقوم بضبط إعداداتها من حيث ترانسبارنس والتاي والفلو. جيد. هذا يبدو جيدا. الآن سأقوم بإغلاق هذه النافذة، أو قبل ذلك سأقوم بتغيير اللون، تحديد المستطيل الأزرق والمثلث الأزرق، ثم ميزون فورم ورomplissage اللون الأخضر. هذا يبدو جيدا. أقوم بإغلاق هذه النافذة. إذن هذه هي نتيجة رائعة. أقوم بتقليص ارتفاعه قليلا. جيد. ثم بعد ذلك سأقوم بتحديد الطاولة. أين هي؟ ثم أنيماسيون، وأقوم باختيار حركة انتربروس من الأعلى إلى الأسفل après le précédent دائما. جيد. ثم سأقوم باختيار مجددا الظل. سأختار الظل ثم سأختار فوندو، يعني حركة فوندو كذلك après le précédent. ثم سأقوم بإضافة تأثير إلى هذه الأشكال انتربروس من الأعلى إلى الأسفل، ثم أقوم بالضغط après le précédent، ثم فولي أنيماسيون الضغط مرتين وضبط إعداداتها. أقوم بالضغط على ريبوندور ورفع من قيمته، ثم مينوتاج، ثم دوري، وسأختار ثانيتين، ثم إفي أضغط على أوكي. ممتاز. لنحصل على هذا التأثير كأنها ترتد، يعني كأن الصورة ترتد في الطاولة الحديدية. سأقوم بنسخ الحركة عن طريق تحديد الشكل الذي به التأثير، ثم reproduire l'animation والضغط على الشكل. جيد. إذن reproduire l'animation مجددا. جيد. إذن الآن سنقوم بمعاينة النتيجة النهائية عن طريق الضغط هنا. إذن لاحظوا مدى احترافية هذا العمل، انفوغرافيك احترافي فقط ببرنامج باوربوينت. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الشرح. أعتذر عن إطالة الفيديو، وإن أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك، ولا تبخلوا علينا بتعليقاتكم والتفاعل مع الفيديو. وبالمناسبة ستجدون هذا العمل على صيغة يعني باوربوينت، ملف باوربوينت جاهز وقابل للتعديل. دمتم في رعاية